راجلي ما عمرو كيوفي بوعودو باش تنصحيني. ايوا سي تو دو فير طون شوا الزين ديالي. راه كيوصل واحد وبعد علاش كتنتظري من عنده الوعود؟ ما فهمتش. داكشي اللي باغا يحققيه كتساليو معايا. راجلي ما كيوفيش بالوعود. اش وصلك باش يعطيك وعود؟ اكبر غلط كديرو هو فوزافي دي زاتونت اللي قلنا اتونت قلنا ديسيبسيون. راهي باينه بشي بدا الدرس هذا معروف اون بسيكولوجيا. الدرس هذا مقري عارفينه الناس كاملين. اللي كيقول وعود يعني كتنتظري شي حاجه تساوي ديسيبسيون. شنو هي ديسيبسيون بالعربيه؟ ديسيبسيون عتقوش الشباب. ديسيبسيون يعني غادي يخدلك. هي هذيك. خيبه امل. دونك البنات الله يعطيكم الستر. انا بغيتكم عافاك هذا جو في كلوتوري لو لايف بهاد الجمله هذه وخليوها في بالكم. كلتهم الزين ديالي حبيبه. خيبه امل اللي قال وعود تساوي خيبه امل. علاش كتنتظر من واحد الانسان واحد اخر اللي ما يمكنش لك تحكميه في حياته وما يمكنش لك تحكمي في مخه وفي الحوايج اللي باغي يدير او ما يديرش. دونك الحاجه اللي ما يمكنش لك تجيريها كون دايره لايف. لاش كتعيطي ليا؟ تنسالي لي لايف ونعيط لي حيت ملي غتعيطي لي راه غادي تقطع له لايف. Alors, j'étais en train de dire, là, comme ça pour clôturer ce live, s'il vous plaît. عمركم ما ديروا الغلط انك تنتظري من شي حد شي حاجه. الانسان الواحد اللي تقدري تنتظري منه شي حاجه ويعطيك واحد الفيدباك بوزيتيف هي انت. Mon mari m'a promis, ma mère m'a promis, mon cousin m'a promis, ma meilleure amie m'a promis. وعدتني. كلمة وعد promesse est égale déception. وسورتو في الوقت اللي لينا فيها احنا اليوم la majorité vont vous décevoir. Donc n'attendez rien de personne. إلا باغا ديري شي حاجة ديريها لراسك. داك الطلب اللي طلبتي عليه ديك لا بيرسون باش يحققوا لك كتسناي داك الوقت اللي كتسناي قضي به الغرض شي حاجة. fais-le toi-même باش ما tes efforts, ton intelligence, ta persévérance. نفيق ونخلي داك الهدف. انا دابا عندي الهدف راه كنتقاتل على داك الهدف. انا كنقول دون زانو خاصني نكون حققت داك لو غيف ديالي. باقي عندي ان غيف وهي راه ديما كيكونوا دي غيف ولكن ان اوبجيكتيف غنتسنى انا من شي حد يحققوا ليا. واخا جو بو و بوتيت 90% غنلقى اللي غيحققوا ليا. ما نعطيش انايا مون غيف في ايد شي حد اخر. مي vous êtes malade, mais vous êtes folle d'attendre من شي حد يحقق لك الحلم ديالك. نتوما راكم بنات. داك الحلم ديالك نوصل ليه بمجهوداتي، نوصل ليه بتمهيري، نوصل ليه غير 10%، نوصل فيه غير 20%. ماشي بالضروري تحققي من الديبار كلشي في لو غيف ديالك. بشويه بشويه. ولكن ما تعطيش لشي حد لو غيف ديالك تبقاي تسناي انه هو في ان مومون قال لك وي جو في تو رياليزي سو غيف جو تو برومي كو جو سوي لا بور توا. لا ماجوريتي ديال الناس اللي وعدونا خدلونا. انا بعدا لا ماجوريتي شكون اللي شي مره وعدني وما خدلنيش غير سور دي بوتيت شوز. اما كلشي تقريبا مون ديسو اي جو نو سوي با ليكسيبسيون. كلنا اون ايتي ديسو بار دي جون اللي سحب لينا اننا نقدروا نعولوا عليهم اي فينالمون ما اون لي زا با تروفي. وحتى هذاك اللي غادي يحقق لك داك لو غيف ديالك غتبقاي توت طافي ها اللي وبقى يفكرك شنو درت ليك. خويا ما ديرش ليا، اختي ما ديريش لي، ندير راسي. خاصك تبقاي ممتنه حياتك كامله حيت واحد النهار قلتي ليه جو فو هو قالك جو te promets que je vais t'aider dans ça, je te promets que je te ferai ça. علاش اختي
لهلا كاع من هاد لو ريف انا نشد شي لو ريف ديالي نشوفو من واحد لا ديمونسيون اخرى، ونشوف منين ندوز وناخد غير بشويه عليا، وما تعطيش الفرصه لشي حد يوعدك لانه غادي يصدمك. وهذه بالنسبه لهذوك لي برانسيس اللي باقيين كيحلموا غتجيهم هاد الهضره دو لا نيجاتيفيتي. لازين ديالي نو حبيبه ديالي، هذه هي لو توب ديال لا بوزيتيفيتي. هاد الجمله هاد الباراغراف اللي قلت لكم دابا هو الماكسيموم ديال الايجابيه باش ما تطيحيش فواحد لا سيتوياسيون سلبيه 99.99%. وهذاك 1% اللي بقى شايط عندنا ولا ما عرفتش شحال 0.1% اللي باقي كيتوضر كيتسارى، هذيك لا بيرسون خاصك تبقاي ريدوفابل توت تا في، ويمرمدك ويشتف عليك حيتاش الى رياليزي واحد الطلب ولا دار بلا بروميس ديالو، يشحفك عليها ويندمك عليها. ما عندكم ما ديروا بهذا الشيء. غادي يقولوا ما يا حاقده وكتخربق، اكيد هادشي اللي غادي يقولوا، ما غاديش يشوفوا لا رياليتي. امتى غيوصلوا لهاد لا رياليتي؟ حتى غيعيشوا هاد لا سيتوياسيون. داكشي انا ما كنتقلقش من الناس اللي بغى يسب واللي يقول شي حاجه نيجاتيف يقولها، ولكن حيتاش لا فيناليتي د الموضوع راه هادشي اللي كنقول لهم انا. جو فوز ام تري فور، تهلاو في راسكم، احبكم كثيرا. جو فو دي ما عرفتش، المهم ا تري فيت. باي باي. conclusion ديال لو لايف دو سو سوار بالنسبه للناس اللي ما شافوش: ne faites jamais l'erreur de demander quelque chose à quelqu'un. وما ديروش الغلط انكم تنتظروا من شي حد يوفي شي وعد. الا باغا شي حاجه وعدي راسك انت انك تحققيها، ما تنتظريش من شي حد واخا يكون تري بروش انه يحققها لك، لان حتى الا درتي ليكسيبسيون حققها ليك غتبقاي حياتك كامله غودوفابل لديك لا بيرسون، غتبقاي ممتنه. وحنا عارفين ليتر هومان كيفاش داير، ياما خرجوا على حياتهم حيت واحد النهار ديك لا بيرسون توني اون بروميس وغيبقاو يقول لك وا tu vois tu te rappelles moi j'ai tenu ma promesse ou fait ceci. Tu te rappelles quand tu étais dans la merde, je t'ai promis de rester avec toi, tu vois, je t'ai promis de faire ça, je l'ai fait. Maintenant c'est ton tour de m'aider, de faire ceci, de faire cela. تقدروا توصلوا لشي حوايج كارثيه. اللي عندها شي حلم واللي ناويه باغي دير شي حاجه وتوصل ليها، غير بشويه عليك لوبجيكتيف كنوصلوا ليه دقه دقه. هذاك اللي غادي يحقق لك داك الحلم ولا يفا تونيغ سا بروميس وغادي يوفي بكلمته بدقه، غيرجعها لك حنينتي بدقه اخرى وانتم عارفين هادشي كاين. بارتير دوجوردي الله يعطيكم الستر، ما تبقوش تصيفطوا لي لي ميساج ديال ما مير ما برومي، مون بير ما برومي، مون ميك ما برومي، مون ماري ما برومي، مون فرير ما برومي. ليكسيبسيون ديال واحد في شحال راه ماشي هي الحقيقه. وبما ان الواقع ولا مر غتعولي على راسك بشويه عليك حتى وكان تحقي داكشي اللي بغيتي، باش تهزي نتيا شي حاجه كي تو تيان ا كور اللي تقدر تكون نفسك، يكونوا تي سونتيمون، يكون شي حلم من احلامك، وتعطيه في ايد واحد لا بيرسون اللي عمرك ما تقدري تحكمي في لي ديسيزيون ديالها. اون اوتر بيرسون ما تقدريش تحكمي في افكارها، ما تقدريش تحكمي في لي شونجمون دومور ديالها. اذا ما نعول انا على حتى شي بروميس مع شي حد ميم لي بلو بروش. والسلام. السلام عليكم. السلام معكم الراقصه لويا. اليوم جات عندي سوق تيفي باش يديروا معايا ست الجواب، لان اليوم جاتكم فرصه تعرفوا عليا. انا مشهوره بزاف، كنخدم في دول الخليج، كنخدم في اوروبا، كنخدم في امريكا، معروفه بزاف. غير نتوما اليوم عاد تحت لكم الفرصه خير انكم تعرفوا عليا. بغيت نقول لكم انا الحلم ديالي هو غير نحقق اهداف اخرى. بغيت نخدم في اسيا ان شاء الله، قررت نمشي لاسيا، نمشي لكوانزو نشطح. انا ما عرفت كيف يعقل انكم كتدعموا ديك مايا الفاشله اصلا اللي
هي كتكره الرجال، انا كنموت على الرجال فهمتوني اصلا وحصريا. بويسكو نتوما معايا دابا انا السيمانه الجايه غنتزوج بدري عنده 12 سنه حصريا. مرة ما كانت يكبر يبقى ماما، ملي يكبر ان شاء الله نجيبو. كندعموش المواهب بحال اللي عندهم الفورمه، الموهبه كبيره والفورمه كبيره مثلا كيف كتشوفوا معايا. وكنصنع الديغوكاسيون، يعني عندكم صالون بغيتو تبدلوا بيت النعاس عندي اذواق خطيره، فهمتوا؟ عندكم بيت النعاس بغيتو تردوه كوزينه عندي داكشي خطير. كندخل بينتيغيست وكنستافد انا كيجي طيح عليا الالهام. تهلاو في راسكم، تهلا يا الهام. دعا الله واش ما زادوش فيه هاد الرباع هاد الهريبات. فيما تكون شي وحده مطنطنه عليها الوقت. السلام عليكم. وعليكم السلام. بالصحافه اشنو معكم الراقصه فيفي فوفا زمره. شكون عطاكم اللقب وشكون سمح ليكم تلصقي ديك التيكيته وفين تقدي عليها وما تعرفيش ليها وما عندك حوايجها ما عندك مقوماتها ما عندك اذن موسيقيه ديالها ما عندهم حتى وزه ويلصقوا التيكيته. فريمون اaujourd'hui j'en ai marre. وحده قالت لهم انا قريت على الرقص. فين قريتي عليها اختي؟ في شي عمود ديال زهره الخليج ولا سيداتي كتبين على سميه جمال وعلى فيفي عبدو ولا على نجوى فؤاد وتانسبيريتي تانسبيري ولكن حدك تماه. ما تلصقيش ديك التيكيته تبقاو حنا تحشموا بينا. راه الراقصات القنبول والتفرقيع داخلين سوق ريوسهم ما كيعرفوش يدويو وكيسكتوا كيعرفوا يشطحوا. نتوما ما تعرفوا تدويو ما تعرفوا تشطحوا ما تعرفوا تكادوا. واختي قالت لهم انا كنخدم في لي كاباري. شكون اختي الكباري اللي دخلك مع الباب؟ قولي لي شكون. انا غير عندك شي مسار فني في 92 2002 2003 بغيت نعرف. مي باش تبقى كل مره تخرج شي وحده تقول لك دونسوز راقصه. انا لو عندي شي بوست في وزاره الثقافه ولا في شي جمعيه فنيه والله تندعيهم. قولوا لي عجبكم خليو عليكم شطيح في الثقه الله يرضي عليكم وخلي لكم حتى فن الرقص الشرقي ولا غير كيف ما بغيتو تقولوا لي ولا بزاف عليكم وبعيد عليكم. فريمون طلع لي الدم. بارك.